واش الخوت هانين؟ العيد ولينا كنخافو منه في عوض ما نفرحو به. علاش هاد العامين ولات كلمة العيد كتدخل الرعب للبيوت المغربية؟ ولينا كنشوفو ناس شحال هادي كانوا كيتسناو العيد بالفرحة، دابا كيتسناو غير باش يدوز سلم عليا نسلم عليك. واه القواد، راه هادشي اللي واقع ماشي حقد على الشعيرة الدينية، ولكن راه كاين واحد الضغط غير طبيعي ولا كيتزاد كل عام. كاين اللي كيقلب غير على حولي في المستوى المادي ديالو، كيلقى ثمن طالع بزاف وكيلقى راسو قدام اختيار صعيب، يا اما يدير الكريدي ويغرق في الديون شهور، يا اما يواجه نظرة الناس والمجتمع كيفرض عليك المظاهر القحبين. ما العيد مبقاش غير عيد، ولا كيتزاد مع مصاريف الصيف والامتحانات والغلا ديال كلشي، لدرجة ان المواطن ولا كيحس بالعيد ولا حجر على صدره، شي زايد على شي، والشناقة هما كلشي. ولينا عايشين في واحد المنافسة خاوية، شكون شرا الحولي غالي، شكون اللي دار احسن عيد. هاد الضغط الاجتماعي هو اللي كيخلي الناس تحس بالدوخة الدماغ وبالعجز، وكيزيد يولد هاد السخط اللي كتشوفوه في مواقع التواصل. بارك علينا من التمثيل ديال تواركة والضغط على النفس. العيد هو الفرحة في عيون الدات، ماشي هو شكون اللي غارق في الكريدي. كشر الا كانت الظروف ما سامحاش ماشي عيب ان نديرو اللي في جهدنا ونرضاو به. اللي كيهمنا هو كرامة الواحد في دارو، ماشي شنو كيقولوا عليه الناس في الزنقة. ديروا جهدكم ولكن ما تهلكوش ريوسكم باش ترضيو الناس، راه حتى واحد ما يخلص عليك الكريدي الا نتوما. وهذا ما كان اخوتي، تهلاو.